الحمد لله مصرف الأمور بلطيف تدبيره، أحمده سبحانه والحمد حق له على قليل الإنعام وكثيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الإنسان فأحسن في تصويره، واستحثه على تزكية القلب بتخويفه وترغيبه وتحذيره، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وبشيره ونذيره. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الذين اقتفوا هديه واستنوا بسنته وساروا بعده بمسيره. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته واحرصوا على طاعته ومرضاته، واذكروا أنه خلقكم لعبادته، فأخلصوا له الدين وأحسنوا العمل، فالسعيد من أخلص دينه لله وتابع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتاه أمر الله. أيها المسلمون، تزكية النفوس وتقويمها وإصلاح القلوب وتطهيرها أمل سعى إليه العقلاء في كل الثقافات والحضارات منذ أقدم العصور، فسلكوا إلى بلوغه مسالك شتى، وشرعوا لأنفسهم مناهج وطرائق قددا، وحسبوا أن في أخذهم أنفسهم بها إدراك المنى وبلوغ الآمال في الحظوة بالحياة الطيبة والعيش الهانئ السعيد. وإن السعادة الحقة التي تطيب بها الدنيا وتطمئن بها القلوب وتزكو بها النفوس هي تلك التي يبينها ويكشف عن حقيقتها الكتاب الحكيم والسنة الشريفة بأوضح عبارة وأدقها وأجمعها في الدلالة على المقصود. ولقد أرسل الله رسله وأنزل كتبه ليرشد الناس إلى سبل تزكية أنفسهم وإصلاح قلوبهم، وليبين لهم أن ذلك الأمر لن يتحقق إلا حين يؤدون حق الله عليهم في إخلاص العبودية له، إذ هي الغاية من خلقه سبحانه لهم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقد جاء في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم بيان الطريق إلى هذه التزكية التي جعل الله فلاح المرء مرهونا بها، وجعل الخيبة والخسران مرهونا بضدها، بتخبيث وتلويث النفس وإفسادها بالخطايا.